قلبوا لقينا الحولي كله مشى مات. هذا الحولي هذا خديناه ب 5000 وهذا و700، هزيناه باقي ما خرجناش النص ديال، باقي كاع ما كملنا الخرجه من السوق، النص ديال الطريق جينا نقلبوا لقينا الحولي كله مشى مات. باقي كاع ما وصلنا، باقيين هنا في السوق، باقيين في السوق وباقي كاع ما خرجنا من هنا من السوق. مات. فاش رجعنا لهنايا قال لك لا، ما بغاش يتفاهم معنا. ملي مشينا لعند القايد ومشينا لعند السلطة قاموا بالواجب، ودابا الحمد لله راه هو جينا عنده رجع لنا النص، غير النص ديال الفلوس اللي رجعوا، 5700 هذا الحولي هذا ردنا غير سميتو 2400 لحد مات غير هنا، باقي ما خرجناش. باقي شتي ال parking الاول، الخرجه الاولى باقي كاع ما وصلنا ليها، تما مول الامانة دا امانته، لا فايت 5000 درهم. هذا شنو غنديروا؟ الحمد لله جينا عنده دابا تفاهمنا معاه، هو النص وحنا النص، وما ناخذوش من عنده حولي اخر، لا، لان الحولي اللي عنده هو كرا ما عمرنيش انا الحولي يلاه ما تنفخ في البلاصة. عرفتي الحولي قداش هو دور، سير صورو، سير تشوف الحولي كي داير. الحولي دغيا تنفخ بحال واكل شي حاجة. السلطة جات قامت بالواجب تبارك الله وصلى على النبي عليهم ما شاء الله، وقفوا قاموا بالواجب ديالهم معنى الكلمة، وقفوا معنا وقفه ديال الرجولة. جاو لعندو قال لهم شوف دابا الناس ضاعوا في الحولي ديالهم، دابا غتبقى هذا تنقص معاهم الصبر صافي، تا هما داكشي اللي كاين. حنا غنشوفوا، لا ما نقدروش نشوفوا بحال داك الثمن دابا، لا بزاف علينا ولدي، ما عندناش غير بحال العوان اخويا غالي شوية، كاين الثمن بزاف اخويا. الدرويشات عام غيعيد ولا لا؟ ونطلب الله سبحانه وتعالى الله يجيب الجميع، الله يسهل الامور على الجميع اخويا. وجاتني قضية ولد عمي، راه العافية كحلة، راه الدرويش راه ما غيعيدش، والله القسم كثير ما غيعيدش. يعني اثمنه ديال الدرويش ما كايناش؟ وما كايناش اصاحبي، ما كاينه 100 وفوق 100، واللي عنده 40000 ما يعيش، راه الغالب الله صاحبي. نقول المتقاعدين مساكن اللي كانوا داك الشيء، والناس متقاعدين، وذاك الناس اللي هما خدامين المنافريه في منافريه خدامين غير بال journée ديال النهار ديالهم، كي غيديروا اخويا حتى غادي يعيدوا هاد الناس مساكن؟ الله يكون في عون الجميع اخويا وصافي. انا السيد باع لي الحولي وباعوا لي يعني ما تيتشافش، ما تيشوفش، ما تيشوفش. ودابا خلصتو له البارح، وملي جيتو للدار لقيت الحولي ديالي عمى ما تيشوفش. درويش ما غيعيش، درويش والله ما غياكلوا هذا العام. الشناقه اللي دايرين وغلاو علينا السوق والعافية، الخروف قد المش يقول لك 110، اش كاين؟ حملات المسؤولية واش الشناقه ولا الكسابه ولا الدولة؟ الشناقه وما والشناقه. الحولي تيتباع ثلاث المرات في هذا السوق هذا ولا اربعة، خاصو يديو وكل شناق تيدي فيه 6000 8000، حولي هنا تتزاد فيه 30000 في الرحبه. خويا راه هذا خويا راه الدرويش راه مقهور. دي شوف الحواله ديال وراه على الكرون تيبيعوهم لنا ب 60000 عاد الكسده. يلاه تشوف المشاش ديال 90. ولا صاحبي ديال الصبليون هو صاحبي تيقول لك 60000 وهو و 80000، والله ما لاقي حولي بالرب لا يحمر لك العين. تلقى صاحبي وصل لك قد صاحبي ركبتك ب 50000 تيقول لك 80000 90000. تمانا صاحبي راه حنا دابا نوليو حنا دارنا كوربيا شي، والله اخويا ونجيب 110 120 ولا تنتباع في هذا السوق بالرب، شي نجيب 110 انا ولا تنتباع ويدوزوا عليا بالرب. العام الجاي بلا ما يقولوا بنادم نمشي نشري الحولي، نمشي نشري شي فيزا نحرق، نمشي نشري شي فيزا نحرق بها لبرا. دابا الثمن ديال الحولي بحال 110 110 110 120 130 140 ثمن هذا. والشمال دخلنا عليك بالله، والشمال ديال 50 60 110 120 ثمن يعيد بنادم. وكاين اللي كاري يا صاحبي وعنده الدراري ومشكلة صاحبي. اودي اش غادي نقول لك، الدولة ما غادير لك الدولة. الدولة خص تراقب هادشي هذا. الدولة يعني اش غادي نقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم الجامع. اخوتي راه الناس تيجيو تيبغيو يشريو باش يجيو مع وليداتهم، الناس ساكنين في رارك، اللي مكمل اللي جاية فيه خوتي تيبغي يشري تيقول لي من 110، واش 110 تيشريو بها الناس؟ لا خوتي لا يرحم لكم الوالدين اخوتي. دابا انت كيبان لك 110 واش تستاهل حولي ولا تشريها موطور احسن؟ وانا. 110 نمشي نحرق بها، 110 غنمشي نحرق، نمشي لاوروبا انس. وفهمني اخويا، راه الناس السوق هذا رجع لنا فيه العافية، وراه بكاونا اخويا ولا تقهرونا بالله. راه عاوش صحاب السميك راه مهلوكين هذا العام. صحاب السميك مسكين كله ورزقه، رزقه يجيبوا ليه الله، ولكن راه يحسن عوانة هذا العام. الاثمنه خويا العام اللي تيبان لي خويا راه كلشي غالي خويا هذا العام، الاثمنه كاملة. الحولي دخلناك بالله، واش الحولي ديال 60 ديال 3000 درهم، داير 5000 درهم، داير 6000 درهم، بزاف اخويا هادشي اللي تيبان لي دابا انايا، بزاف اخويا هادشي. الدروي مسكين هذا العام مسكين قليل، المسكين اللي غيعيد، هادشي اللي كاين اخويا. يسال عليك وتشكرك. كلشي معصب. راه العصا راه من الثمن اخويا، راه من الثمن تيشود بهذا العام. كان الحولي ديال 3000 درهم داير 6000 درهم، 6500، 7000 درهم. ها الدرويش قليل يعيد هذا العام، قليل غيعيد. اللي عنده 2000 درهم اخويا واش يعيد هذا العام؟ اللي عنده 3000 درهم يعيد هذا العام، قليل اخويا اللي غيعيد. وتشكرك. كيديروا 70 هذا العام، كاين واحد الفرق كبير كبير بزاف، كبير، مضروبة على 2.5، اثمنه مضروبة ب2.5. شنو الرسالة ديالكم للحكومة والدولة في القضية؟ يراعيو ولو يحيدوه كاع، يسيبريميو عيد كبير كاع. بالنسبة لي انا بزاف على الدراويش، يتحيد كاع، يتحيد. بالنسبة لنا حنا يتعفى الدرويش، خصو يتعفى ولا يكون واحد الدعم للدرويش حتى هو ناخذوه. كلهم لا منكر، راه الناس جايبه فلوس في جيبهم ما لقاتش حتى الحولي. هذا الثمن اللي كيطلبوا في هذه الحواله راه خيالي وماشي ديال داك الثمن. واش الحولي ما فيهش 20 كيلو كيقول لك 140000 ريال، 160، واللي صغيور دابا نقطع عليه واحد ب 76 وبالقتال وما بغاش يعطيه ليا، ما يستاهلش. السنة ولكن بزاف بزاف، راه ما بقاتش السنة هذه، بقاو مظاهر. خاص الحولي كبير باش تدخلوا الحومه، وخاصو الدراري تم، ولكن هاد الشناقه راه دايرين مصيبة. راه خصهم يعيدوا النظر في هاد الاسواق اللي فيهم الناس الدراوش، راه الاغلبية هي هذه. شي الناس اللي لاباس عليهم، شي الناس اللي لاباس عليهم راه ما جايش تشري حولي، شرات الكبده وشرات اللحم وحطات في الدار. الناس الدراوش كتاكل اللحم من العام للعام. هاد الاثمنه ديال هاد السوق هذا اخويا زايدة بزاف. الحولي اخويا كيجي هنايا خاي دابا الكساب كيشري وكيعاود يبيعو الكساب، وكساب كيعاود يبيعو الكساب، بحال الحولي كيتباع 5 المرات. حولي مقيوم ب 1000 درهم كيوصل دابا ل 76000 ريال. وهادشي هذا اخويا كنحملوا المسؤولية للحكومة، دير مراقبة وتجيب واحد اللجنة اخويا مختصة هنايا وتشوف السوق وتراقب السوق اخويا. الغلا بزاف اصاحبي، دابا حنا جينا اخويا باش نشريو ما لقينا ما نشريو. غادي شي عيد اخويا هاد العام حشومه بزاف اصاحبي. الدرويش اصاحبي راه واكلها، وكاين الناس دابا اللي كاريين، كاين الناس اللي خدام ب 1500 درهم 2000 درهم، كيدير اخويا تا غيشري هاد الحولي. وهو سنة، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها، هو سنة. وكما كان سنة حنا ما غنشريوش هاد العيد، وحنا ما غنجيوش لهاد السوق هذا كاع، واش فهمتي؟ وراه تيها على السنة، كما كان السنة راه ما تلقاش شي واحد هنا في هاد السوق هذا. هو خويا هاد الكسابه هادو تيستغلوا هاد الوضع هذا ديال الدرويش. الشناقه دابا الحولي دابا واصل 130 140 اختي، اثمنه غالية بزاف. واخويا راه ماشي triporteur، الثمن ديال المشروع ديال الدرويش يولي يدخل منه شهريا 140 150، ثمن غالي اخويا، وهذا هو اللي كاين. الصراحة الاجواء الاثمنه طالعه بزاف، normalement خصهم يراعيو القدرة المستطاعه ديال الفرد. الصراحة اثمنه غاليين بزاف، ما كاينش contrôle، ما كيكونتروليوهمش، كتلقى الاسعار غالية بزاف. كاينين بعض العائلات كتلقاهم قاتلين مع ولادهم les couches والحليبات دابا يشري الحولي. صراحة بزاف، normalement خص الا كان شي واحد يدوي normalement خصنا ندوي، ولكن لقاو شي رد من مثلا من الدولة، من شي افراد اللي طالعين باش هكا كيديروا المراقبة ولا شي حاجة ولا يدير شي حاجة. الاثمنه اللي كتسولوا راه كيقول لك القليلة 70 75، normalement بزاف هكا هاد الاثمنه. هاد الثمن ديال 70 75 راه الاعوام اللي دازوا كتلقى كدا 40 كدا 30، يعني اثمنه باهظه بزاف. اللي عنده عائلة كبيرة محال بزاف، يعني شحال من واحد كتلقاه بدل القرار ديالو بانه ما يشريش. حاول دابا اختي بيني وبينك في ايام العادي شحال تجيبيه؟ ما تجيبيش ب 30 35، دابا اختي 69 اختي، الغلا اختي الغلا. انا حاليا باقي ما اخذت الحولي، حاليا دابا 3 ايام في السوق نبيع كورده اختي، باقي ما واخد والو. هذا هو واحد الراجل مسكين 69 اختي. المهم اختي بغينا من الدولة دير معنا شي زوين، دعم الفلاح باش ما يبقاش غالي لنا بحال هكا. وهادشي اللي بغينا، الدعم ديال 500 درهم، ديال 500 درهم باش دينا فيه والو اختي، قسما بالله العظيم. ما تقول النسبة غالية ولا شي حاجة. المهم اختي نتمناو يتعاملوا مع الشعب وصافي اختي. ولا الغيو هاد العيد، ها الغيو اختي، ها الغيو. علاش اختي ها الغيو؟ الجفاف اختي، ها الغيو. ونتمنى الكلمة ديالنا توصل. وخروفه ولا كيقول لك 60000 70000 مع من تهضر؟ وما كايناش 70000. وخروفه خروفه ما عندهاش القرون. باقا كترضع فما كيقول لك 3000 درهم، وانا حولي يا خويا خصني نشريها ب 16000، هما كيقولوا 3000 درهم بزاف علينا خويا. وعندي انا الكرا وعندي المصروف الماء والضوء، الفلوس معيدن وحنا ما معيدنش اصاحبي. كديروا معنا التعامل اصاحبي وعاونونا. والله اخويا ما نكذب عليك، شي الدرويش في هذا المغرب هذا مقهور بزاف. واش حولي مش سولناه قال لك عطاوني 34، واحد قال لك عطيني 40. شنو نعقدها ونعطيه العين هذا ما نعطيهش 140000. ها فيه الول سيسو وكل ول سيسو يقول لك 70000، وواحد قال لك حقاره في عادك ديال الولاده، لا راه حقاره عام منفوخه قاطعوا ب 80. هذا راه شي عدو، هذا وراه الدرويش. شي الدرويش اخويا والله ما معيد هذا العام هذا مقهور. الشي وما كرهناش حيدوا لهاد العيد هذا من هذا المغرب. دابا هذاك الحوله تسولك يقول لك واخدهم ب 80 ولا 85، راه بزاف وراه بزاف راه بزاف. واش حولي ديال 3 سنين قبل، حولي ديال 3 سنين قبل كان داير 34 40، تيقول لك دابا 80 100 105، وواحد قد المش يقول لك 105. ها هما دوك هما الكاميو تشري عنده يقول لك دابا 105، راه بزاف حشومه. خليو بنادم كيفاش يعيش، راه تقارنا في هاد البلاد هادي.